ركبنا في سنة 2006 أربع سماعات 2 كينوت 2 بايونير. وعملنا ستاند ورا مع كاسة بايونير قدام. أظن سمعنا الصوت كأن في بازوكا بالظبط من سنة 2006. يبقى كاسة بايونير وأربع سماعات 2 بايونير و2 كينوت 700. وادي الستاند اهو. وبعد ما ركبنا عدة الصوت دي في العربية، الله يبارك صاحب لك يا العربية، باشا. لما ركبنا عدة الصوت الكاسة البايونير مع الأربع سماعات 2 كيلو و2 بايونير وستاند. نسأل صاحب العربية أستاذ عاصم. إيه رأيك يا أستاذ عاصم؟ تسلم ايدك يا باشا. بسم الله ما شاء الله. الكاسة إيه رأيك فيه؟ بسم الله ما شاء الله يا باشا. الكاسة تمام. والسماعات جميلة. والستاند ظبط الأداء. تسلم ايدك. تمام يعني الصوت. حبيبي يا باشا. كل سنة وأنت طيب. حبيبي الله يبارك له. عم حماده نمبر 1 في حبيبي يا الدنيا. باشا الله يخليك. حبيبي. كل سنة وأنت طيب.